السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. نكملو لا سيري ديالنا نيميرو 3 ديال لي زيكزارسيس اللي عندهم علاقة بلي طابلو. في لا فيديو اللي فاتت كنا خدمنا تمرين رقم 9 اللي هو هذا، وكان من المقرر اننا نخدمو ليكزارسيس رقم 10 في هذا لا فيديو، ولكن بالنسبة ليكزارسيس رقم 10 ورقم 11 هادو فيهم لي بيل ولي فيل، داكشي علاش ما غاديش نخدموهم. هادو غنخدموهم ان شاء الله في سميتو في البلاي ليست ديال ليستريكسيون دي دوني، لي فيل اون امبليمونطاسيون افيك طابلو ولي بيل اون امبليمونطاسيون افيك طابلو، وغادي نخدم ان شاء الله هاد لي دو زيكزارسيس غادي تلقاوهم في ديك البلاي ليست. دونك بالنسبه لنا يكون ليكزارسيس هو رقم 10 اللي غادي نخدم. هاد ليكزارسيس كيقول لك اسيدي écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper le contenu d'un tableau de réel، يعني دي نومبر فلوطون de 3 lignes et 3 colonnes، يعني عندنا طابلو à 2 dimensions et qui affiche ce tableau mais en affichant la moyenne. من بعد كيافيشي ونافيشيو الطابلو ونافيشيو le moyen des éléments de chaque ligne de chaque colonne et la moyenne globale. كيف ما تعودنا عندنا قلنا طابلو بحال هكا 3 lignes و 3 colonnes، جوج هكذا. هذا هو الطابلو اللي عندنا 0 1 هادو دي لين وهادو دي كولون 0 1 2، يعني تكون عندنا شي حاجة كومسا طاب دو 3 3. هذا هو الطابلو اللي يكون عندنا. مطلوب منا هو اننا نافيشيو لي زيليمون ديال الطابلو، ماشي نافيشيو لي زيليمون، نافيشيو لا موين مي اون افيشون كما كتبان مي اون افيشون لا موين دي زيليمون دو شاك لين. دونك لا موين ديال شاك لين مثلا لنفرض عندنا هنايا نعمر لي الطابلو ديالنا باش نتفاهمو. عندنا مثلا 1 2 3 4 5 6، نقبلو على هاد الخمسة هادي نكبرو الخط شوية 7 8 9. لا موين ديال هاد الطابلو 1 زائد 2 زائد 3 هي 6، يعني الموين ديالو هي 2. هادي هاد لا لين وهاد لا لين 4 5 6 هي 15، لا موين ديالها هي 5، وهذا لا موين ديالو هي 8. وبغينا عاوتاني افيشينا الموين جينيرال ديال لي كولون، يعني 1 زائد 4 5 زائد 7 هي 12 على 3 هي 4، وهي غادا عاوتاني دوزيام كولون تروازيام كولون بوحديتهم. ومن بعد كاع غادي افيشي الموين جينيرال ديال هادشي كامل. دونك كيفاش غادي نديرو لهادشي؟ قلنا دائما غير كنسمعو طابلو كنهضرو على لي بوك pour e allant de 0 à 2. بما انه طابلو à 2 dimensions غنحتاجو بوك اخرى جي هي allant de 0 à 2. دابا if اي هي كتساوي ليا 0 و جي غادا غادا ديبلاصا ليا هنا و جي غادا ديبلاصا ليا هنا. دونك اي هي تبقى ديبلاصا ليا هنا كل خطره و جي غاديبلاصا ليا هنايا. دونك اف الاولى تكون 0 يعني 0 0 اي جي 0 1 0 2. دونك غادي نحتاجو واحد الصوم. الصوم غوصوا الصوم القديمة بليس طاب دو اي جي. دونك هادي شنو كدير لينا؟
طاب دو اي جي الصوم بيان سور في الاول غنانيسياليزيو هاد الصوم هادي زيرو، ميكون عندنا حتى شي مشكل. دونك الصوم في الاول زيرو. طاب دو اي جي طاب دو زيرو زيرو هي واحد، يعني زيرو زائد ان تولي لنا واحد. عاوتاني طاب دو زيرو ان هي جوج، واحد زائد جوج تلاتة. طاب دو زيرو دو هي تلاتة، تلاتة زائد تلاتة هي ستة. غنديرو هنا فان بوغ الثانية. فاش غنخرجو هنا شنو عندنا؟ ولات عندنا صوم، دونك ديك لا مويان ديالنا غوصوا صوم ديفيزي سور 3. بهادي قلنا كنحسبو نورمالمون هاد مويان كدا بلاتي نسوبريميوها. نورمالمون خصها تجي مقادة مع هادي، لأنها ماشي وسط هاد بوغ، وسط بوغ الثاني الأولى باغ. ومن بعد نديرو فان. دابا حتى لهنا نسيت واحد القضية قبل ما نديرو فان بوغ. كوبيو هادي نديرو لها كولي. فان بوغ بيان سور تكون عندنا هنا. قبل ما نديرو هاد فان بوغ كيما قلنا خصنا نافيشيو داك مويان. نديرو اكخيغ مويان. دابا بهادي غنافيشيو لا مويان ديال شاك لين. نمشيو نديرو هادشي اون كود ونرجعو نشوفو كيفاش نديرو لا مويان ديال شاك كولون. قلنا الطابلو دي ريال يعني يكون فلوت. طاب 3 قلنا 3 وهاد الطابلو يكون عندنا بحال هكا. ثاني 1 2 3 فيرغول. عاوتاني دوزيام لين فيها مثلا 4 5 6 فيرغول. التروازيام لين فيها مثلا 7 نهاية الصفر. ونسد المعقوفة ديال الطابلو كامل بوان فيغ. يعني باقي انا متاكد انكم باقي عاقلين على الديكلاراسيون ديال الطابلو دو ديمونسيون كيفاش كنديروا لها. نجيو نديرو داكشي اللي قلنا فور ديكلاري واحد الاي والجي واحد الفلوطون اللي هي الصوم انيسياليزيوها بزيرو فيرغول ومويان انيسياليزيوها بزيرو. فور اي كتساوي ليا زيرو اي اصغر من 3 بلس بلس بلس. وعندنا جي كتساوي لنا زيرو جي اصغر من 3 جي بلس بلس. قلنا هاديك الصوم غوصوا صوم بلس طاب دو اي جي. وهنا على برا عندنا ديك مويان غوصوا مويان بلس ماشي مويان بلس باردون غوصوا صوم ديفيزي سور 3 print if la moyenne de la ligne est نديرو دو بوان. نجيو هنا نديرو بدا واحد الفيكتور على لين نعطيو اي بلس ان باش افيشينا لا لين. بالنسبة للصوم ومويان ما نانيسياليزيوهمش. نجيو حتى لهنا لداخل انيسياليزيو. الصوم تتساوي لنا مويان تساوي لنا زيرو. انيسياليزيناهم هنا علاش؟ لان باش اشاك فوا فيما تجي تانكريمونطا اي يتانيسياليزيو باش ما يبقاش محتفظ ليا بلا فالور قديمه باش ما يخلقوش ليا مشكل. نجيو نشوف نزيكيتيو الكود ديالنا ونشوفو واش باردون نسيت اهم حاجه
pour 100.2 F. وهذه غادي نافيشيو في هذيك لا موين ديالنا. كومبايل اند ران ونشوف. كما كتلاحظوا عطاني جوج. لا لين الثانيه اللي فيها 4 5 6 باش عطاني 467. نورمالمون خصو يعطيني غير 5. باردون، هنا درت 5، انا اللي درت ليه نورمالمون هنا 6. كما كتلاحظوا لا موين دو لا لين نيميرو 1 هي 2، لا موين دو لا لين نيميرو دو لا لين 2 اي 5، لا موين دو لا لين 3 اي 8. دابا لحد الساعه صاوبنا لا موين ديال شاك لين. دابا كيفاش نديرو الا بغينا نصاوبو لا موين ديال شاك كولون؟ دابا هاد المره بغينا لي كولون لي هبطوا ماشي لي لين. دونك كاين واحد ممكن نقلبوهم نديرو اي هي اللي تشونجا. وكيفاش نديرو اي هي اللي تشونجا؟ نديرو pour i allant de 0 à 2 et pour g allant de 0 à 2. قلنا هاد المرة حنا شنو بغينا اي هي اللي تشونجا اشاك فوا ماشي جي. هاد اي و جي كيبقاو غير سميات، يعني راه ممكن تشونجيهم وتحسب النومبر ديال لي لين ماشي النومبر ديال دي كولون. دونك كيفاش غادي نديرو ليها؟ غادي نديرو ديك السوم غوصوا سوم بلس طاب، نقلبوهم هاد المرة نديرو جي عاد. علاش درنا جي عاد اي؟ باش نانكريمونطيو جي هي الاولى، يعني باش تبدل لينا هاد المره بغينا يبقاو يتبدلوا لنا هاد جي اللي يعني شنو تنقولوا بغيت كنا كنقولوا 0 0 0 0 1 0 2. دابا العكس، دابا تبدل لينا جي يعني 0 0 0 1 0 1 2. نديرو فان بور الثانيه ونديرو دابا ديك موين كتساوي اولا غوصوا سوم ديفيزي سور 3 ونافيشيو موين فان بور. هادشي اللي شرحنا نمشيو نديروه كوبيو هاد لاين نفسها غير هنا غادي نقلبو جي و اي، اولا كتقلبهم كيما الافضل انك تقلب جي و اي هنا. شوف راسك شنو كدير هنا لا موين دو لا كولون نافيشيو كما كتلاحظوا لا موين دو لا كولون 1 اي 4 لا كولون 2 5 ولا كولون 3 6. نتاكدوا واش فري. 1 زائد 4 زائد 7 هي 4، 2 زائد 5 هي 7 زائد 8 15 على 3 هي 5، 3 زائد 6 9 زائد 9 18، 18 على 3 هي 6. دونك البروغرام ديالنا صحيح. دابا بغينا واحد البروغرام اللي كيحسب لينا كلشي. هاد البروغرام اللي كيحسب لينا كلشي ديجا كنا خدمناه، عطينا لا موين جينيرال. دونك فور جي طاب دو اي جي. وهاد المرة ما غاديش نحسبو، غنحيدو هادي ونخليو تحسب لينا كلشي.
قلنا نخليو تحسبنا كلشي، نسبريميو هاد لي دو لين ونجيو تا من بعد ونديرو لا موين كتساوي لنا سوم ديفيزي سور، عندنا 9 ديال لي زيليمون، عندنا لاطاي ديال الطابلو 3 هي 9، 3 في 3 كتولي الطوطال. بعدا نجيو نديرو بوينت اف لا موين جينيرال du tableau et pour son point de F moyenne ونافيشيو. كما كتلاحظوا هادي لا موين ديال شاك لين هما الاولى، ولا موين ديال شاك كولون هما الثانيين، لا موين جينيرال هي 7. كان هذا اخر اكزرسيس عندنا باش سالينا لي سيري ديالنا، باش غادي نرجعوا لو كور ان شاء الله. كما شفتوا شفنا بزاف ديال لي زيكزرسيس على الطابلو، لان لي طابلو مهمين بزاف، ما بغيتش ندوزهم مرور الكرام، ماشي علاش بقيت فيهم بزاف. ان شاء الله غادي نبدا عاوتاني نكملوا الدوره ديالنا. الالغوريثم غادي ندير له واحد الفيديو على لي فونكسيون لي بروسيدور، و ميم طون نفس داكشي اللي كنا كنديرو. اي حاجه خدمناها في الالغوريثم كنخدموها في لونغاج سي. نشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله.